والله يا حبوباتي، والله العظيم صباح الخير، صباح الهنا الحباب les amis، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. خياتي والله العظيم درت صورت la fin de compte، والله والو، je sais pas راحت ولا مانيش عارفه. راني في اكسيون. انا وريت لكم هادو مطباسه خياتي، c'est 2,59، قريب محسوب 3 اورو. هادوما aussi هذا هو السومه تاعهم. ملح الشوربة، voilà pour le شوربة. كيما هادو تاني ها هم كبار خياتي، السومه تاعهم هايك. هادو هما تاني للشوربه هكايا، كاينين عندهم طباسه تاعهم. وهادو ملح رمضان خياتي، voilà toutes les couleurs، عندهم toutes les couleurs. هادو ما شابين هادوما، فهمتوني خياتي. حنوري لكم aussi هادوما. Pardon monsieur. هادوما خياتي شوفوهم كيفاش شابين، شفتوهم؟ c'est 15، قريب 16 euros، oui 16 اورو. شوفوهم خياتي، هادو ملاح خياتي. هكا فيهم ربعة، ثلاثة، فيهم ثلاثة، un deux trois، فيهم ثلاثة، كل وحدة فيها ثلاثة. هكا حبيتي هكا تديها تحطيها، تحطي فيها هكا ما يدخلك والو، تحطي les vitamines تاوعك كيما كاع اللي تشريها، كيما الروز، كيما مقارون، كيما كاع اللي تشريها خياتي. شوفوا الناس في اكسيون، هاي الدنيا معمره، فهمتوني خياتي. Normalement ما نصورش هكاك ولا حبوباتي. انا حبيت هدايا بصح ما نشريش دروك، ومن بعد ندي واحد. راهم كبار، شوفوهم لتحت، je sais pas السومه تاعهم برك شحال. حندي خياتي كيما هكا ندير المواعني فيه. شوفوا لا يبارك، شوف شتوه لا يبارك لداخل هايل، يتنغلق. Voilà ويتغلق هكايا وندير المواعني داخل، فهمتوني خياتي. ندير كاع المواعني نخبيهم اللي ما نستخدمهمش ونديرهم لداخل هكا، كي نرحل نلقى كيفاش نرفدهم déjà. Voilà حبوباتي كاينين هادو وكاينين الاخرين، كاينين هادوك كاع كل وحده بالسومه تاعها. كاينين هادو ما تاع ديري حوايج فيهم، voilà ديري حوايج هكايا كي تحبي تغسلي ولا les cagettes. هادو ما تاني ها هم، هاديك c'est 4 euros، قريب 5 euros. Voilà حبوباتي كاين بزاف حوايج هنايا، وانا نروح نطلع الفوق ونشوف. هنا رجعنا les boîtes هادوما شحال، شوفوهم في اكسيون خياتي. Voilà ديري واش تحبي فيهم. هادوما تاني ها هم واحد تاع القهوة تاع الكاطو، هادو يديروا فيهم les gâteaux كاع السومه تاعهم هذه هي. Voilà عندهم هادوما كيسان ولا مانيش عارفه. Voilà هادوما تاني كي تشري اللحم هكايا ولا ديريه je sais pas comment. Voilà حبوباتي كاين بزاف الحوايج. Voilà les boîtes هادوما هنايا les torchons هنايا، ومن بعد برك نشري les torchons خياتي كيما سربيتات كيما كاع، كيما هادي 1 euro قريب 2 euros، كيما تاع الكوزينة كيما نبعثوهم للدار. شوفوا كاينين عجبوني هادوما خاوتي 5 euros. Voilà c'est 5 euros هادوما عجبوني، فيهم 4 ولا 5، فيهم هادوما فيهم 4 ولا 5 هكا يكون normalement فيهم 4 وقيله 7، فيهم 7 طراشن. Voilà 7 5 euros. Voilà حبيتي حموره، حبيتي هادوما، حبيتو هادوما، واش حبيتي. Voilà. هادوما les nappes هادوما، voilà، هادوما كاع تاع الكوزينة وتاع طراشن كاع. d'accord حبوباتي، هادوما 1 euro 14. هادو عندي، انا نحوس على الاخرين. هادو تاني كرسيه للبيع خياتي، يبيعوهم. ما قلت نشري وحده. هادوما تاني، بصح من بعد برك ان شاء الله نرجع، فهمتوني. هادوما كاع تاع les gâteaux، ديري فيهم les gâteaux، ديري 1 euro 40، 1 euro 40. نشوف voilà، هذا 1 euro، 1 euro 40 هذا يا خياتي، نديه. ما عنديش déjà في الدار، والله ما عندي. ندي هدايا. وكاين هدايا 1 euro مليحة، 1 euro مليح والله. وين نشري هكاك خاوتي؟ والله غير غالي، فهمتوني. déjà هو خلاص لي ندي زوج. هادوما كاينين كاع هادوما خياتي، voilà، هادو نسحقهم. voilà، هادوما كاع تاع حاشاكم تاع la poubelle. Voilà حبيباتي. انا نحوس على الاخرين تاع la poubelle صغيره، حاشاكم poubelle صغيره. حبوباتي هادوما ندي زوج parce que تاع la poubelle صغيرة تاع la douche خياتي، تاع la douche هادوما نديرهم في la douche. Voilà، وهنايا aussi تاع la douche c'est 3 euros هادوما كاع. دوك نوري لكم حاجة حوايج خياتي حبيت نشريهم باش نبعثهم للدار. هادو محبوباتي c'est 1 euro. Voilà، كاين بزاف les modèles. Voilà هاهمك، هذا عندي واحد، كل واحد بالسومه تاعو. هادو 1 euro، هادو كاع، هادو ما تاني 1 euro. كاين بزاف les modèles، كاين بزاف modèles. Voilà، هادو صفوره خياتي، بصح la couleur يتبان لي هكايا. Voilà حبوباتي، باش نوريكم. Voilà، هادي اللي طيب البطاطا. Voilà les frites، les frites، mais je sais pas c'est combien. 24 اورو خياتي، 24 قريب 25 اورو. هادي هي 25 euros. Bon، جينا لهادوما، هادوما تاع ترحي بيهم ملح خياتي. هذا نبعت واحد للدار كيما هكا، هذا هو وقيله، non هذا هو c'est 9 euros خياتي، فهمتوني، 9 euros. على بالكم في ال marché شحال لقيتو؟ والله يا خاوتي لقيتو 20 اورو. هدايا تاعي شريتو 20 اورو، بصح لازم نحل ونشوف كبير ولا ماشي كبير. D'accord حبوباتي، راه هنا 10 euros، دوك نشوف. حبوباتي حليتو صغير كيما هذا تاني صغير، انا تاعي كبير شريتو. Voilà، دوك نحبط هنا كوكوطات اللي قلت لكم، les bras mixeur حبوباتي، les bras mixeur aussi. Voilà قريب 10 euros، مليح bras mixeur. من بعد هنايا تاني نشري واحد نبعتو للدار تاع قهوة، 15 euros قريب 16 اورو هايك تاع قهوة، déjà نشريها لي انايا. Voilà، وهذا عنده. هذا تاني bras mixeur، وديريه هنا. voilà، نقص شوية الضوء باش يبان لكم. voilà، هدايا كيما تاعي اللي شريتو 17 اورو. هادوما تاني هكايا ملاح، بصح يبانو صغار، الى هذا راه باين كبير، ça va. voilà، هدايا تاع ال jus 12 اورو خياتي، تاع ال jus 12 اورو. voilà، 12 اورو تاع ال jus. ندي تاني تاع قهوة وقيله ولا تحمي، oui، مش عارفه قهوة oui والله هادي تقدري ديري فيها قهوه، تقدري ديري فيها كلش. bon، هادي تاع ترحي القهوة، هادية ترحي القهوة هادية. هادي تاني مليحة خياتي، تاع la tisane وتاع صح، مانيش عارفه شحال السومه تاعهم. هادي عجبتني، هادي تاني مليحة قهوه، فهمتوني خياتي؟ voilà كيفاش دايره. دوك ندنا.